يا صباح الخير، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. حبيتنا نعمل فطار مختلف. لو زهقنا من الفطار التقليدي فقلت اوريكم الوصفة بتاعتي بتاعت النهاردة. حاجة كده سريعة بس طعمها لذيذ وحلو قوي. شو بيضتين بس او 3 بيضات على قد ما، يعني زي ما تحبوا، مش حابين تزودوا يعني. هنعمل أكلة مختلفة كده ولذيذة وطعمها حلو قوي قوي قوي، وهتعجب كل اللي يجربوها، وهتبقى حاجة مختلفة كده تبتدوا بيها اليوم ويكون يوم جميل بإذن الله. لو لسه أول مرة تشوفونا ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس ويعملوا لنا لايك للفيديو علشان نقدر نوصل لأكبر عدد والناس تشوف وصفاتنا وتبتدي تتابعنا. في طاسة على النار نستخدم معلقة زبدة أو معلقتين زبدة، أو معلقة زبدة ومعلقة زيت، وهنقطع طماطماية كده أو طماطميتين دواير ونحطها في الطاسة ونقلبهم بعد ما ياخدوا وش على الجزء الأولاني. آه حركة مختلفة كده بدل، وطعمها خفيف ولذيذة وحلوة كده. بعد ما يكونوا ابتدوا يستووا شوية، هنكون جبنا طبق فيه بيضتين أو 3 بيضات وعليهم رشة ملح ورشة فلفل وشوية توابل، ممكن زعتر أو أوريجانو البري، أو نستخدم توابل إيطالية، ونحطهم عليهم، يعني نضربهم كويس كأننا هنعمل أومليت. وبعد كده نحطهم فوق الطماطم دي كأننا هنعمل بيض أومليت، بس هيبقى فوق الطماطم، ونسيبها على نار متوسطة كده 2-3 تبتدي تتماسك. وبعد ما تتماسك ننزل عليها شوية جبن ميكس من عندنا، جبنة شيدر، جبنة موتزاريلا. انا كان عندي جبنة بارميجان وجبنة شيدر فحطيتهم. في اي نوع جبن هيقضي الغرض. وبعدين نوطي النار خالص ونسيبهم يستووا. وممكن كمان نحط رشة بقدونس او كزبرة، او رشة اي خضرة تكون حتى لو ناشفة، يعني اللي هي اللي بتبقى مجففة. هنغطيها بغطا الحلة كده ونسيبها تستوي. ممكن تحطوا البقدونس والكزبرة قبل، يعني في البداية، عشان يتماسك مع الجبن. شايفين بعد ما ساحت؟ او ممكن في النهاية كده رشة سريعة على الوش زي ما انا عملت، مش شرط من البداية ولا حاجة، يعني زي ما تحبوا. وبقى عندنا قرص اومليت بطعم مختلف وحاجة كده شبه الأكلة الإيطالي، وببيضتين بس. أنا عملتها 3 بيضات، انتوا ممكن تعملوها ببيضتين بس وتبقى حلوة خالص. وبالهنا والشفا، فطار مختلف. نعمل جنبه شوية خضار مقطع كده، شوية طماطم وخس وخيار وكده وجبن. أنا لو عندنا جبنة قديمة أي نوع جبنة، والعيش بتاعنا طبعا. وبالهنا والشفا. يا رب تكون الوصفة عجبتكم، واستنونا في وصفات تانية حلوة كتير وأكلات اقتصادية وأكلات صيامي وكل الحاجات اللي نفسكم فيها. وتقدروا تكتبوا لنا في الكومنتات لو في حاجات معينة نفسكم ان احنا نعملها، وبإذن الله نكون عند حسن ظنكم ونجيب لكم أحسن حاجة بأوفر وأحلى طريقة. ما تنسوش تشتركوا معنا في القناة وتتابعونا دايما، ودايما هيكون عندنا أفكار حلوة وجديدة وحاجات مختلفة وسهلة وبسيطة نقدر نعملها سوا. باي باي.